السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة مهندس كهرباء محترف. هنقدم لكم معلومات ومواضيع خاصة بمجال الهندسة الكهربائية. نتمنى إن شاء الله إنها تكون مفيدة ليكم وتنال إعجابكم، ونبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن شكل الموصلات في كابلات كهرباء الجهد المنخفض، وهنركز في كلامنا على الكابلات أو الأسلاك النحاس، ودي نقدر نقسمها حسب المرونة بتاعتها طبقا للمواصفات العالمية IEC 60228 إلى 4 أقسام: كلاس 1 وكلاس 2 وكلاس 5 وكلاس 6. القسم الأول اللي هو كلاس 1 ده خاص بالأسلاك المصمتة أو السوليد كوندكتورز، ودي بيكون فيها الموصل قطعة واحدة أو شعرة واحدة سميكة، قطرها في بعض شركات الكابلات يتراوح ما بين 1.38 ملم و3.57 ملم، وبمساحات مقطع لحد 10 ملم مربع. القسم الثاني اللي هو كلاس 2، وده خاص بالأسلاك أو الكابلات المجدولة أو اللي بنسميها stranded cables أو stranded wires. الموصلات في هذا القسم بتكون في الغالب في شكل طبقات أسلاك متتالية، سلك أو شعرة في السنتر، وبعدين طبقة من 6 أسلاك، ثم 12 سلك، ثم 18 سلك، وهكذا، بزيادة 6 أسلاك في كل طبقة. يعني عدد الموصلات بيكون 7 ثم 19 ثم 37 وهكذا. قطر السلك الواحد أو الشعرة الواحدة في بعض شركات الكابلات يتراوح ما بين نص مليمتر و3.8 مليمتر حسب مقطع السلك أو الكابل، وبمساحات مقطع من 1.5 مليمتر مربع لحد 630 مليمتر مربع. أما القسم الثالث وهو كلاس 5، وده خاص بالأسلاك أو الكابلات اللي بتتكون من شعرات رفيعة أو دقيقة، وده اللي بنسميه في حالة أسلاك أو كابلات النحاس بالنحاس الشعر المرن. قطر شعرة النحاس في بعض شركات الكابلات يتراوح ما بين 2 ملم ونص ملم، وبمساحات مقطع من نص مليمتر مربع لحد 630 ملم مربع. أما القسم الرابع والأخير فهو كلاس 6، وده مشابه للقسم الثالث اللي هو كلاس 5، لكن بشعرات موصل أرفع أو أدق بأقطار تتراوح ما بين 11 ملم إلى 41 ملم للشعرة أو السلك الواحد حسب مقطع السلك أو الكابل، وبمساحات مقطع من نص مليمتر مربع إلى 300 ملم مربع. طيب إزاي بقيس أو أحدد مساحة مقطع سلك أو كابل؟ هنحسب مساحة المقطع بالحسابات الرياضية المعتادة وباستخدام قانون مساحة الدائرة. بالنسبة للسلك أو الكابل المصمت، مساحة مقطعه CSA أو الكروس سكشن اريا بتساوي باي دي سكوير على 4 ملم مربع، حيث أن دي هو قطر الموصل أو الشعرة. أما بالنسبة للأسلاك أو الكابلات المجدولة أو المرنة اللي الكور الواحد فيها بيكون عبارة عن مجموعة من الأسلاك أو الشعرات، هنحسب مساحة مقطع السلك أو الشعرة الواحدة ونضرب في عدد الأسلاك أو الشعرات، وبالتالي الكروس سكشن اريا بتساوي باي دي سكوير على 4 مضروبة في ان، حيث ان دي هو قطر السلك أو الشعرة الواحدة، وان هو عدد الأسلاك أو الشعرات. ناخد مثال على حساب مساحة مقطع سلك مصمت كلاس 1 من شركة الرياض للكابلات، وهي من كبرى شركات الكابلات في المملكة العربية السعودية، مقاس 4 ملم مربع. من الكتالوج هنلاقي ان قطر السلك 2.4 ملم، اذا مساحة المقطع او كروس سكشن اريا بتساوي باي في 2.4 تربيع على 4 بتساوي 3.976 ملم مربع، يعني تقريبا 4 ملم مربع. طبعا المقاسات اللي بتكون في الكتالوج والمقاسات الستاندرد المتعارف عليها بتبقى قيم اسمية او nominal values، يعني ما بتبقاش زي المقاس الحقيقي او الفعلي 100%.
مثال تاني على حساب مساحة مقطع كابل مجدول كلاس 2 من شركة سيلكو بلاست اللي هي معروفة في مصر باسم السمكتين، مقاس 120 ملم مربع. من الكتالوج هنلاقي إن قطر الشعرة الواحدة 2.2 ملم، وعدد الشعرات 37 شعرة. إذا مساحة المقطع أو كروس سكشن اريا بتساوي باي في 2.2 تربيع على 4 مضروبة في 37 اللي هو عدد الشعرات، بيساوي 118.575 ملم مربع، يعني تقريبا 120 ملم مربع. آخر مثال على حساب مساحة مقطع كابل نحاس شعر مرن كلاس 5 من شركة بحرة للكابلات، وهي من شركات الكابلات في المملكة العربية السعودية، مقاس 70 ملم مربع. من الكتالوج هنلاقي إن قطر الشعرة الواحدة نص مليمتر، وعدد الشعرات 337 شعرة. إذا مساحة المقطع أو كروس سكشن اريا بتساوي باي في نص تربيع على 4 مضروبة في 337 اللي هو عدد الشعرات، بيساوي 66.169 ملم مربع اللي هو تقريبا 70 ملم مربع. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. أشكركم على المشاهدة، وإلى اللقاء في فيديوهات قادمة إن شاء الله. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان توصلكم فيديوهاتنا الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.